السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في ال chaîne ديالي. آخر فيديو كنا هضرنا على notion d'algorithme، يعني اش كاين l'algorithme. كنا قلنا بان l'algorithme هو مجموعة ديال les étapes اللي كنتبعوهم باش كنحلو واحد ال problème informatique. هذه ال schéma de résolution اللي بقينا فيها اخر مره. كنا قلنا بان تكون عندك واحد ال problème، بطبيعة الحال كتبغي تصايب ليه programme اللي يحلو. donc كاين المرحلة الجاية هي l'analyse، هي اللي غنهضروا عليها دابا، عاد كتكتب l'algorithme. donc اش كنقصدوا ب l'analyse؟ comment analyser un problème؟ donc اول مرحلة هي identifier les données connues، يعني خصنا نعرفوا كتكون عندك واحد situation مثلا معطيه لك، ولا مثلا عندك واحد ال problème باغي تحلو في informatique، ضروري غيكون عندك des données connues، يعني دوك المعطيات الاولية اللي غتبدا بهم. donc خصك ت identifier هم، خصك تعرفهم. في المرحلة الثانية déterminer le résultat recherché. بطبيعة الحال خصنا نكونوا عارفين شنو هي ال résultat اللي بغينا نوصلوا لها. اي حاجة كنديروها راه كنكونوا عارفين الهدف منها، يعني في الاخر النتيجة النهائيه. donc غن déterminer يو ال résultat recherché. وفي المرحلة الثالثة effectuer les traitements nécessaires، يعني les relations entre le résultat et les données. اش كتعني؟ باش انك تحول هذوك les données، المعطيات الاوليه، للنتيجه، راه كدوز من واحد traitement. في l'informatique يعني واحد المجموعة ديال les opérations اللي كيداروا، واحد المجموعة ديال العمليات اللي كنطبقوهم على دوك المعطيات الاولية باش نحصلوا على نتيجه. donc باش نفهموا اكثر غادي ناخذوا des exercices. donc عندنا les exercices suivants. عندنا الاولى calculer la somme de deux nombres a et b، الثانية calculer la surface d'un rectangle، والثالثة étant donné le côté d'un carré، calculer son périmètre et sa surface، والرابعة étant donné la surface d'un disque، calculer son rayon. donc هادو كلهم des situations mathématiques باش نفهموا مزيان هاد l'analyse ديال ال problème. هادو des problèmes mathématiques. donc في الاولى قالوا لنا نحسبوا ال somme، الجمع ديال واحد deux nombres a et b. الا بغينا نطبقوا دوك المراحل ديال l'analyse، المرحلة الاولى هي اننا نحاولوا نلقاو les données اللي غنبداو بهم. باينة هنا في ال somme شكون هما les nombres اللي غنبداو بهم، هو داك a et b، حيت هما العددين اللي بغينا نحسبوا. النتيجة اللي بغينا هي الجمع ديالهم، هي ال somme ديالهم، وال traitement اللي غدار هي بطبيعة الحال عملية الزائد. donc نفس الشيء بالنسبة les exemples اخرين، ندوزو كل واحد بوحدو. donc exercice 1، donc données deux points. شكون هما les données؟ كما قلنا هما les deux nombres a et b. بالنسبة لل résultat غتكون هي la somme، غنسميوها S. وفي الاخير traitement هي S كتساوي a plus b. بطبيعة الحال حنا بغينا نديرو الجمع ما بين هاد العددين. donc هنا باينه، هذا هو l'analyse. ملي كتولي عارف شكون هما les données اللي عندك، تكون عارف ال résultat اللي بغيت توصل ليها، تكون عارف ال traitement، تيسهل عليك انك تكتب l'algorithme، حيت غادي عرفتي مناش غتبدا وعرفتي شنو خصك دير باش توصل للنتيجه. donc هي تبقى غير انك تلقى المراحل بالترتيب. donc بالنسبة l'exercice الثاني، كنا قلنا اننا نحسبوا surface ديال واحد ال rectangle. العلاقة ديالو اول حاجة les données هو largeur I et la longueur L، عفوا، largeur L minuscule و longueur L majuscule. donc ال résultat اللي بغينا هي ال surface بطبيعة الحال. donc شنو هي ال traitement؟ العلاقة ديال ال surface في ال maths هو largeur في longueur. بالنسبة ل l'exercice الثالث، نعاودو نرجعو نشوفو شنو عندنا في l'exercice الثالث. étant donné le côté d'un carré، ياك؟ يعني عندنا واحد الضلع ديال المربع، ن calculer يو المحيط والمساحه. donc نرجعو، عندنا ال données بطبيعة الحال اللي معطيني هو ال côté، نسميو C. لاحظتوا les données ديالنا و les résultats كنسميوهم، هذه هي اللي غادي نهضروا عليها من بعد. ضروري خصنا نسميو هذوك les valeurs، دوك les données و les résultats. بالنسبة لل résultat بغينا le périmètre وبغينا la surface. traitement بالنسبة لل périmètre هو الضلع في 4، حيت عندنا 4 ديال الاضلاع في المربع، و surface هي الضلع في الضلع، مفهوم؟ donc بالنسبة l'exercice الرابع طلبوا منا la surface، لا، طلبوا منا ال rayon، عفوا، عطاونا ال surface du disque وطلبوا منا الشعاع. donc surface du disque هو le donné، وبطبيعة الحال ديك pi constante. غنحتاجوها لحقاش ال relation ديال surface ديال disque هي R أس 2 مضروبه في P. Donc traitement باش نحصلوا على R، هذه معادله. Donc S كيساوي R أس 2 مضروبه في P. Donc R أس 2 غتساوي S على P. Donc هادشي mathématique. وباش نحيدو داك الاس غادي نديرو ال racine carrée اللي هم بجوج. من نديرو racine carrée ل R أس 2، راه غتمشي الاس 2 مع ال racine carrée وغتبقى لينا racine carrée S sur P. Donc هذا هو ال traitement باش نحصلو على R. Donc هاد les exercices كاملين شفنا فيهم des problèmes اللي خصنا نلقاو ال résultat اللي بغينا. ال analyse كما قلت لكم هو اننا نجبدوا les données، نجبدوا المعطيات ديال كل situation اللي غنحتاجو، حيت بطبيعه الحال المعطيات هما باش غادي هما اللي غنديروا عليهم traitement باش نحصلوا على النتيجه. خصنا نعرفوا النتيجه اللي بغينا نوصلوا ليها bien sûr، وكنحاولوا نلقاو traitement للعمليات اللي غادي نديرو على دوك les données باش نحصلوا على ال résultat. Donc هذه هي مرحله ال analyse. هنا غنحاولوا analyser. قال لك analyser le problème suivant: calculer la somme de deux nombres a et b. حيت هنا جات المرحله ديال اننا نكتبوا l'algorithme. Donc صافي، فهمنا l'analyse، فهمنا مرحله ال analyse، جا دابا الوقت باش نكتبوا l'algorithme. حيت الا بقيتو عاقلين في ال schéma، كاين l'analyse d'un problème، après خصنا نكتبوا l'algorithme. Donc غناخذ هذا المثال هذا عاوتاني ديال ال somme de deux nombres، والسؤال هو essayer de traduire ces étapes d'analyse en algorithme en utilisant des phrases. Donc غندوزو من l'analyse l'algorithme ونستعملو غير des phrases عاديين باش نكتبوا l'algorithme. Donc l'analyse بطبيعه الحال كما شفنا من قبل، données شكون هما؟ Deux nombres a et b. ال résultat اللي بغينا هي ال somme، وال traitement هي a plus b. Donc l'algorithme، الا بقيتو عاقلين على ال définition، فهمتوها، راه خصنا نديرو les étapes اللي نتبعو باش نحصلوا على النتيجه. شنو هما هاد les étapes؟ اول حاجه نحصلوا على داك ال nombre a. ثاني حاجه نحصلوا على ال nombre b، يعني نبغيو من الشخص يدخل لينا داك ال nombre a ويدخل لينا ال nombre b، ومن بعد نديرو a plus b، ومن بعد ن afficher ال somme، يعني نوريو النتيجه. Donc هادو هما المراحل. L'algorithme peut être comme suit: entrer la valeur de a، يعني خص داك programme اللي غنصايبو خاص غيطلب من الشخص اللي يستعملو انه يدخل لي la valeur a donc و la valeur b، يعني خصنا هاد les valeurs بجوجهم. بحال اللي تخدم calculatrice، خصك تعطي ال calculatrice la valeur ديال a و b. من بعد غنحسبوا traitement، هنايا هي S كتساوي a plus b، وفي الاخر غن afficher ال résultat. يعني الا كان عندنا مثال a كتساوي 4 و b كتساوي 5، donc في الاخر غن afficher 9. مزيان. Donc, l'algorithme qu'on vient d'écrire correspond à un langage naturel. Donc, كما لاحظتوا كتبنا l'algorithme باللغة الفرنسية، لغة عادية، نقدروا نكتبوه بأي لغة، نعبروا عليه بجمل. ولكن في l'informatique، l'algorithme utilise des instructions avec une syntaxe précise. Donc في l'informatique تنكتبوا l'algorithme بواحد ال syntaxe، بواحد الطريقه خاصه كيكون كيشبه كيفاش كيتكتب programme، باش après كتجينا ساهله اننا نديرو traduction من l'algorithme ال programme. دابا غنتعرفوا على هاد ال syntaxe ديال l'algorithme كيفاش كيتكتب. Donc exemple باش نعرفوا كيفاش غادي نكتبوا structure ديال l'algorithme. Donc كنكتبوا ديك كلمه algorithme، يعني باش كنقولوا ان راه هذا algorithme وكنسميوه. Donc هنا في هذه الحاله هذه l'algorithme ديال كيخص l'addition. Donc عندنا كلمه ال variable، هاد ال variable غنشرحوها من بعد. ال variable هما في هذه الحاله هما دوك les données et فين غدا ال résultat. Donc غادي نشرحوا هاد ال variable في الفيديو الجاي ان شاء الله. Donc عندنا 3 variables a، b وعندنا S. Donc هذيك deux points réel حتى هي غادي نشرحوها، كتسمى ال type، يعني شنو النوع ديال ال valeur اللي غادي نديرو. Donc nombre réel. وعندنا من بعد début، كلمة début حتى هي داخلة في ال syntaxe، كنقولوا بداية l'algorithme، كتقصدوا بها بداية l'algorithme و la fin. Donc درنا début et fin باش كن spécifier فين بدا l'algorithme وفين غيسالي. من بعد عندنا هاد l'instruction ديال écrire. Écrire هي بحال كنكتبوا واحد ال message ل l'utilisateur، كنقولوا ليه donner، عطينا la valeur ديال a. ومن بعد كنقراو la valeur اللي دخل لينا l'utilisateur. عاوتاني كن afficher يو message كيشبه ال message الاول. هاد المرة بغينا la valeur ديال b، كنقراو la valeur ديال b، وفي الاخر كنديرو ال traitement ديال S، pardon، S كتساوي a plus b، وفي الاخر كن afficher يو S. هنا كاين بزاف ديال les instructions اللي باقيين ما عارفينهمش: variable هذيك réelle، écrire و lire، وهذيك السهم ديال S، السهم كي موجه vers S. Donc هذوك كيتسموا les instructions de base ديال l'algorithme. غادي الفيديوهات الجاية ان شاء الله غادي نشرح les instructions de base، كل وحده اش كتعني، باش ديك الساعة نوليو عارفين، ماشي غير نوليو عارفين كيفاش نكتبوا algorithme، ولكن عارفين كاع les éléments ديالو الاساسيين اش كيعنيو. Donc في هذا الفيديو هضرنا على كيفاش ن analyser يو problème. خص ضروري ت analyser ال problème. كاينين des problèmes اللي ساهلين، يعني دغيا تقدر ت analyser هم. كاينين les problèmes اللي يحتاج منك انك تفكر وتلقى المنطق وراء الحل ديال داك ال problème. من بعد تجي كتكتب l'algorithme على هذا الشكل هذا. وفي الفيديوهات الجايين من نبقاو نديرو les exercices على l'algorithme، غنوليو نكتبوه ديما بهاد structure. هادو اللي مكتوبين بالحمر هما اللي constantes، ثابتين، كيبقاو ديما في كل algorithme. كلمة algorithme هي كتعني بانه عندنا algorithme. Variable، ضروري ما كل algorithme يكون عنده les variables، كما كل problème عنده des données connues. وكلمه début هي بداية ديال l'algorithme، كلمة la fin. Écrire و lire، écrire كترمز اننا كن afficher يو message، و lire كنقراو la valeur. Donc هادشي اللي كاين في هاد الفيديو. Les vidéos الجايين كما قلت لكم غنهضروا على les instructions de base، باش ديك الساعة نوليو قادرين اننا نكتبوا algorithme ونوليو نديرو ديك الساعة les exercices على les algorithmes. Donc شكرا على المشاهده. الى عجبكم الفيديو ديروا like، وما تنساوش ديروا abonner باش يوصلكم الجديد في هاد ال série ديال les algorithmes، و نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.